كثير من شبابنا يسمع عبارة عمر بن عبد العزيز خامس الخلفاء الراشدين، وفي الحقيقة ليس هو كذلك في ترتيب الخلفاء عموما، فترتيبه الثالث عشر. وكيف يكون صحة هذا القول؟ هل هو خامس الخلفاء الراشدين على الرغم من أنه الثالث عشر في ترتيب الخلفاء عموما؟ وإذا لم يكن هو خامس الخلفاء الراشدين، فمن هو خامس الخلفاء الراشدين؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وبعد. فخامس الخلفاء الراشدين هو الخليفة الراشد الحسن ابن علي ابن أبي طالب رضي الله عنهما. وخلافة الحسن رضي الله عنه هي أحد الأدلة على صدق نبوة النبي الكريم صلى الله عليه وآله وسلم. فالنبي صلى الله عليه وآله وسلم كان يخطب ذات يوم، وكان يحمل الحسن ابن علي رضي الله عنهما، فقال صلى الله عليه وسلم: إن ابني هذا سيد، ولعل الله أن يصلح به بين فئتين عظيمتين من المؤمنين. وبعد استشهاد علي بن أبي طالب رضي الله عنه في سنة 40 من الهجرة، بايع أهل العراق والجزيرة وبعض خراسان للحسن ابن علي ابن أبي طالب رضي الله عنهما. وبقية الأمة بايعت معاوية ابن أبي سفيان رضي الله عنهما. وهنا كادت الحرب أن تقع بينهما، ولكن بحكمة الحسن ابن علي رضي الله عنه الذي وصفه النبي الكريم صلى الله عليه وسلم بأنه سيد، أراد أن يحقن دماء المسلمين وألا تسيل الدماء بسبب منصب زائل. ولذلك عرض على أمير المؤمنين معاوية بن أبي سفيان رضي الله عنهما أن يتنازل له عن الخلافة. وبالفعل تنازل الحسن بن علي رضي الله عنهما عن الخلافة لمعاوية بن لمعاوية بن أبي سفيان رضي الله عنهما، واجتمعت الأمة على خلافة معاوية رضي الله عنهما. وبهذا تم الصلح بين فئتين عظيمتين من المؤمنين، كما أخبر الصادق المصدوق صلى الله عليه وآله وسلم. الأمر الثاني في خلافة الحسن ابن علي رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: خلافة النبوة 30 سنة، ثم يؤتي الله ملكه من يشاء. وإذا نحن نظرنا إلى مدة خلافة الخلفاء، نجد أن خلافة أبا بكر الصديق رضي الله عنه 2 و3 أشهر، وخلافة عمر بن الخطاب 10 سنين و6 أشهر، وخلافة عثمان بن عفان 12 سنة، وخلافة علي بن أبي طالب 4 سنوات و9 أشهر. إذن باقي من 30 سنة التي أخبر عنها النبي صلى الله عليه وسلم 6 أشهر، وتلك المدة هي التي قضاها الحسن ابن علي رضي الله عنهما في الخلافة، فبها أتم 30 سنة التي أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أنها تكون خلافة على منهاج النبوة. وبهذا يقول أبو بكر بن العربي رضي الله عنه وأرضاه تعليقا على هذا الأمر، قال: فنفذ الوعد الصادق، قوله صلى الله عليه وسلم: خلافة النبوة 30 سنة، ثم يؤتي الله ملكه من يشاء. فعدد سنوات الخلفاء، ثم ذكر منها خلافة الحسن ابن علي رضي الله عنهما، فهو خامس الخلفاء الراشدين، وبه تمت الفترة التي أخبر عنها النبي صلى الله عليه وآله وسلم. ولكن هنا السؤال: لماذا لم يشتهر
أنه خامس الخلفاء الراشدين؟ والجواب: لأن الأمة لم تجتمع عليه كخليفة واحد، واجتمعت بعده على معاوية ابن أبي سفيان رضي الله عن الجميع. والسؤال الثاني: لماذا حظي عمر بن عبد العزيز بهذا اللقب الذي شرف به عبر الزمان؟ عمر بن عبد العزيز خامس الخلفاء الراشدين. عمر بن عبد العزيز في الواقع التاريخي ليس هو خامس الخلفاء، وإنما هو الثالث عشر. فإذا نحن قمنا بعد الخلفاء نقول: أبو بكر الصديق، عمر بن الخطاب، عثمان بن عفان، علي بن أبي طالب، الحسن بن علي، معاوية بن أبي سفيان، يزيد بن معاوية، معاوية الثاني، مروان بن الحكم، عبد الملك بن مروان. هؤلاء 10، ثم الوليد بن عبد الملك، ثم سليمان بن عبد الملك، ثم عمر بن عبد العزيز. فيكون ترتيب هذا الرجل الصالح عمر بن عبد العزيز في عموم الخلفاء الثالث عشر. أما في ترتيب بني أمية أو خلفاء بني أمية فهو ترتيبه الثامن. ولكن كيف أطلق عليه وزاع واشتهر أنه خامس الخلفاء الراشدين؟ والجواب أنه سار على منهاج النبوة. وأكبر دليل على ذلك أنه عندما تقلد الخلافة أرسل إلى إمام عصره العالم الرباني التقي الورع الإمام الحسن البصري، وقال له: يا إمام، أخبرني عن صفة الإمام العادل. فرد عليه الحسن البصري في خطاب لا يتجاوز ما كتب فيه 3 أسطر. قال له: اعلم يا أمير المؤمنين أن الإمام العادل جعله الله تعالى قوام كل مائل، وقصد كل جائر، وصلاح كل فاسد، ونصفة كل مظلوم، وإغاثة كل ملهوف. هذه صفات الإمام العادل. عندما قرأها عمر بن عبد العزيز رضي الله عنه طبقها، فاستحق أن يوصف بأنه خامس الخلفاء الراشدين على المجاز، لأنه سار على منهاج الخلفاء الراشدين حتى لقب بالإمام العادل عمر بن عبد العزيز، ولقب أيضا بخامس الخلفاء الراشدين لأنه سار على منهاج النبوة. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بما قلنا، وأن ينفع شبابنا، وهو نعم المولى ونعم النصير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.